طاب يومكم مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات قناة الطيور الأنيقة، وموضوع حلقتنا اليوم عن تزاوج طيور الحب ووضع البيض. عادة ما يبدأ موسم التزاوج والتفريخ بالنسبة لطيور الحب في فصل الشتاء، ويجب على المربي أن يختار بالفعل هذا التوقيت لبداية موسم التفريخ لديه، حيث أن الجو يكون مناسبا لعملية التفريخ أفضل من فصل الصيف. عادة ما يبدأ موسم التزاوج من شهر 10 وينتهي في شهر 7. بعد أن يتم التزاوج بين الطيور تبدأ الأنثى في تكوين البيض استعدادا لوضع البيض. يجب على المربي في هذه الفترة مراعاة بعض الأمور، مثل عدم تحريك الأقفاص كثيرا من مكانها، الشيء الذي يسبب قلق للطائر، وكذلك الاهتمام بالطعام المقدم للطيور من حيث الجودة والتنوع. الاهتمام بوضع البيض والبقسماط خاصة، وأنه من الأغذية الهامة أثناء فترة تكوين البيض، وكذلك الاهتمام بوضع عظام الكالسيوم لما لها من فوائد كبيرة للطائر وللبيض. كذلك يجب الاهتمام بوضع الجرجير تحديدا وبصورة شبه يومية خلال هذه الفترة لما للجرجير من فوائد كبيرة في هذا المجال. تضع الأنثى عادة ما بين 3 إلى 6 بيضات، وأحيانا تزيد عن ذلك، إذا أحيانا يمكن للأنثى أن تضع من 8 إلى 9 بيضات، لكن حقيقة تعتبر حالة استثنائية. ترقد الأنثى على البيض ما بين 22 إلى 24 يوما، وكلما زادت درجة برودة الجو كلما زادت مدة رقد الأنثى على البيض 2 أو 3 أيام، وربما قد تصل إلى 4. الأنثى هي التي تقوم بالرقاد على البيض، وقد يساعدها الذكر أو لا يساعدها، إذ أنه ليس هناك قاعدة ثابتة لهذه الجزئية حقيقة، إلا أنه من المؤكد أنه يساعدها في إطعام الصغار، وهذه حقيقة مؤكدة. يجب على المربي أثناء فترة البيض والرقاد عليه أن يقلل نوعا ما من حبوب الفيلرز والبيض بالبقسماط، حيث أنه كما سبق وأن ذكرنا قيمتها الغذائية تكون مرتفعة، ويقابلها عدم حركة أو مجهود من الطائر نظرا لرقاد الأنثى على البيض، مما قد يسبب في سمنة شديدة للطائر تعوقه عن البيض فيما بعد. يبدأ البيض في الفقس بعد المدة التي سبق وحددناها، وتبدأ الطيور في مرحلة جديدة، وهي مرحلة إطعام الصغار وتربيتهم. يجب على المربي في هذه المرحلة أن يساعد الطيور أثناء إطعامها لصغارها، وذلك بإمدادها بالغذاء المناسب ومن اليوم الأول لفقس البيض. ويعتبر البيض بالبقسماط أهم عنصر غذائي للأفراخ الصغيرة التي فقست حديثا، بالإضافة إلى زيادة كمية الفيلرز المستخدمة، إذ لا خوف على الطيور منها حاليا نظرا للمجهود الذي تبذله في إطعام صغارها عدة مرات في اليوم الواحد. وهذا بالطبع بالإضافة إلى الحبوب الأخرى المعروفة مثل الدنبة والبانيكام، إذ تعتبر هذه الحبوب وكما سبق وأوضحنا في حلقة سابقة الغذاء الرئيسي لهذه الطيور، إضافة بالطبع إلى الخضروات الطازجة والتي سبق وأن ذكرناها. نتمنى أن نكون قد قدمنا لكم الإفادة المرجوة. شكرا على تتبعكم وإخلاصكم لقناتنا. دمتم في رعاية الله.